الحين انت عندك هذه حلوه؟ نار نار نار. شنو؟ قول والله نار، قطيتها شي نار. يعني ماكو اسهل، يعني قول عاديه، قول مو حلوه، بس نار. يا اخي قول انت احلى منها. شوف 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 وجهها، شكلك بتنام بالصاله اليوم. تعال تعال الديوانيه. اوه عاد الحين بتطلع لك الاكل والماكو. شوف عمي okay بس كابتن. زين شباب. اسمع. شباب تكفون. الموضوع عندي. والله انت اللي نار.